السلام عليكم، مرحبا بكم على القناه. اليوم غندير واحد الطاغط بالحامض، راه كتجي زوينه الا ذقتوها ما تشبعوش منها. هاد لاطاغط فيها 3 ديال المراحل. المرحله الاولى هي ديال العجين المرمل، من بعد غنديروا لا كريم ديال السيتر، ومن بعد غنطلعوا بياض البيض. دابا ندوزو للطريقه. عندنا 250 غرام ديال الطحين الابيض مغربل، عندنا 150 غرام ديال الزبده، ومعلقه ديال سنيده السكر، وقبيصه د الملح، دابا نرملو الزبده مع الطحين، نرملوها مزيان. صافي كنبقاو دابا نرملو في الطحين في الزبده مع الطحين مزيان بحال هكا، ومن بعد راه عندنا صفار بيضاء غنزيدوه، نحاولوا غير نرملوها، يعني ما نعجنوش، غير نرملوها. من بعد ما رملناها مزيان دابا غنزيدوا واحد شويه د الماء، يعني ماشي بزاف، غير شويه، ما خصناش نديروا الماء بزاف، غير اللي غتجمع لينا به العجينه شويه هكا. صافي دابا غنجمعوا العجينه ومن بعد نرجعوا. من بعد ما جمعنا العجينه مزيان، يعني راه تنخليوها هكا يعني قاصحه، ما نديروش لها الماء بزاف. دابا غنديرها في السلوفان ونخليها ترتاح شويه في الثلاجه واحد ساعه ربع ساعه، ومن بعد غنرجعوا نخدموها. ديال الحامض ديال الكريم د الحامض، عندنا 300 غرام ديال الحليب نيسلي، عندنا معلقه ديال الكريم باسيسري ولا مايزينا اللي كان، انا دايره كريم باسيسري، معلقه كبيره عامره، عندي 5 صفار ديال البيض، عندي واحد كاس ديال الحامض. كاس ديال الحامض انا غنديرو في كاسرونه ونديرو يسخن. غنديرو صفار د البيض، غنزيدو عليه كريم باسيسري، نخلطوه مزيان. بعد ما سخلينا الحامض سخناه بحال هكا كنسخنوه، دابا كنبقاو نكبوه على هذا البيض ونحركوه مزيان. بعد كنردوه في نفس الكاسرونه، دابا غنديوه فوق البوطه باش نطيبوه. صافي من بعد ما طاب لينا الكريم بحال هكا، طاب لينا داك البيض هكا بحال خصو يكون القوام ديالو بحال هكا، ما يكونش خاسر بزاف. ها دابا هو سخون، كنزيدو عليه الحليب نيسلي، زدنا نيسلي، غنخلطو كلشي مزيان بحال هكا. صافي دابا كنخليوه يبرد حتى نرجعو كنطيبوا العجينه ونرجعو. بعد ما ارتاحت لينا العجينه واحد نص ساعه تقريبا، دابا غندوزو نسرحوها. يعني ما خصناش نديرو فيها الماء بزاف، يعني نخليوها ناشفه شويه. دابا غنجيبو المول، كل واحد المول ديالو اللي بغا يخدمو، انا عندي هذا.
كنحاولوا نقادوها في المول مزيان. من بعد ما قادينا العجينه في المول مزيان، ما خصهاش تكون غليظه بزاف، شويه. دابا كنتقبوها بالفرشيطه مزيان صافي، وكندخلوها للفران كطيب نص طيبه، يعني ما نخليوهاش طيب بزاف، نص طيبه، ونخرجوها باش نديرو فيها لاكريم. بالنسبه للميرينغ راه عندنا 4 ديال البايط البيض، وعندنا كاس صغير ديال السكر، وعندنا فاني وقبيصه د الملح. دابا غنمشيو باش نطلعوهم في العجانه. هذه هي العجينه من بعد ما طابت لينا، راه كنطيبوها غير نص طيبه. هانتي كتجي هكا تتنشف، كتشد راسها بحال هكا. دابا غنخوي عليها لاكريم. صافي كنقاد. دابا كنجيبو المورينغ ديالنا بحال هكا. انا كنحطو غير هكا بعيب المعلقه، اللي بغى يدير البوش ولا هذا يدير، انا غندير له غير هكا. صافي من بعد ما سالينا المورينغ ديالنا، دابا راه غندخلوها للفران تكمل الطياب ديالها، ومن بعد كنرجعوا نحمروه واحد شويه من التحت وكنخرجوه. هذا هو الشكل النهائي ديال الطاغط، راه كتجي زوينه، ويلا قدروا ديروه فوق من اللوزيفيلي اللي بغا، وتنقدموها بالصحه والراحه.